Coucou mes sourettes, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الوصفة تاعنا تاع اليوم كما شفتوا في le titre هي عبارة عن أكلة إيطالية معروفة وغنية عن التعريف، pasticcio. هذه الأكلة محبوبة الجماهير، أنا واحدة منهم نموت عليها، نبغيها بزاف بزاف، soit بال poulet ولا viande hachée ولا بال dinde fumée ولا بال anchois، كل وحدة والمقدور تاعها bien sûr و le goût تاعها، كل الطرق تاعها تجي لذيذة لذيذة بزاف بزاف ورائعة، غادي تعجب الكبير والصغير. اللي راهم مهتمين bien sûr بالوصفة ما عليكم تتبعوا la vidéo jusqu'à la fin ومرحبا بكم. بالنسبة لهذه الوصفة تتكون من ثلاث مكونات أساسية اللي هما les frites، la sauce béchamel وال viande، أي نوع ولا أي نوعية تاع ال viande. Sauf هنايا نبداو vite fait نحضروا la sauce béchamel بطريقة سهلة وسريعة. بالنسبة la béchamel عندنا هنايا حبة ثوم râpée، عندنا une cuillère تاع زبدة، وعندنا زوج ملاعق كبار bien bombées تاع فرينة. نحطوهم فوق النار على النار مهيلة bien sûr، ونقعدوا نحركوا كيما راكم تشوفوا امامكم حتى تتحمر هذيك la farine، وتعطينا goût شباب في la béchamel تاعنا. بعد ما تحمصت شوية la farine كيما راكم تشوفوا bien sûr قلت لكم على النار مهيله، نبداو نضيفوا هنا في الحليب. الحليب هنايا عندي نص لتر presque، نضيفوا الحليب بالتدريج. بعد ما ثقالت لنا la béchamel تاعنا هنايا نتبلوها، اش نديرو شوية ملح، شوية فلفل كحل، هي c'est mieux ديرو فلفل ابيض، درت هنايا ثوم بودر، ونزيدو ملعقة تاع fromage râpé. نخلطو مليح le temps اللي راه liquide ولا راهي البيشاميل راهي سخونة باه يذوب لنا هذاك الفرماج. نزيدو مكونات اخرى اللي هي فروماج تاع les portions ولا chèvre ولا يكون عندكم La Vache qui rit، ديروا واحد ثلاث حبات ولا. ونزيدو هنايا la sauce liquide راكم تشوفوا فيها امامكم، crème liquide، تعطينا بنه شابه بزاف la béchamel تاعنا، وتعطينا surtout في les gratins تحمر لكم الكراتان تاعكم ولي bien gratiné ما شاء الله. Voilà هنا نخلطو مليح هذيك la sauce béchamel تاعنا اللي خدمناها مع la sauce liquide اللي ضفناها ولا فروماج حتى نتحصلوا على هذا القوام اللي راكم تشوفوا فيه، جي ما شاء الله. هنايا c'est bon كملنا مع la béchamel، نخلوها على جهة. نفوتوا المرحلة الثانية، نحضروا الدجاج تاعنا. بالنسبة للدجاج تقدروا تعوضوه بالمرقاز، تقدروا تعوضوه بال viande hachée، بال dinde fumée، هنايا كل واحد اختيار تاعو والمقدور تاعو، و bien sûr على حساب ال goût اللي راه حابو. انا هنا حضرتها بالدجاج، جي ثاني ما شاء الله روعه. راكم تشوفوا هنا امامكم قطعت الدجاج petits morceaux كيما راكم تشوفوا، ندير له توابل عادية، توابل تاع شاورما من الاحسن. من بعد ما تبلنا الدجاج تاعنا نحطوه في المقله، bien sûr كنا درنا شوية زيت شوية زبدة، زبدة تخلي الدجاج تاعنا طري ما يبسش. Voilà نقلوهم كيما راكم تشوفوا حتى يحمر معنا هذاك الدجاج ويطيب. هنايا هذو هما les ingrédients اساسيين، عندنا la béchamel، عندنا الدجاج هنايا، les frites عاديين و les fromages، هذو هما المكونات الاساسية في ال pasticcio تاعنا. نبداو في التحضير كمرحلة اخيرة. نجيبو هادو les ramequins تاعنا ندهنوهم بشوية دهان، شوية زبدة عادية كيما راكم تشوفوا. Sinon هنايا ثاني بالنسبة للاخوات تقدروا ديروا هكا les moules individuels كيما تقدروا ديروهم في moule كبير عادي، وتدهنوا كيما راكم تشوفوا بالزبده. هي c'est mieux ديروهم هكا individuels، جو شابين في المنظر ويجو ما شاء الله جو شابين. من بعد ما دهناهم بالزبده كما شفتوا، نحطو هنايا deux cuillères تاع la béchamel كطبقه اولى راكم تشوفوا امامكم. غادي تعجبكم la béchamel عفوا، بالطريقة اللي حضرتها معاكم تجي روعه ما شاء الله. Juste à la fin زيدوا لها شوية جوز الطيب، اختياري، كاين اللي ما يبغوش ياكلوها، ولكن هي تعطينا بنه شابه بزاف في la béchamel تاعنا. و bien sûr la béchamel ثاني اللي قلها فروماج يكون بنين. هذه هي تجيكم بنينه بزاف وترافقوا بها هكا les plats تاعكم ولا les gratins ولا. Voilà، كطبقه ثانية نحطوا حبات هكا تاع les frites، ما تكثروش بزاف، ديروا كيما هكا شوية، ما تكثروش. انا هادو هنايا les ramequins راهم شوية كبار، juste في التصوير عفوا راه يبان لكم صغار، هما راهم كبار تاع واحد وحدو. Voilà، قلت لكم الطبقة الثانية درنا كما راكم تشوفوا شوية بطاطا. الطبقة الثالثة نديرو الدجاج اللي حضرناه واللي قليناه في رحبه ب les épices تاع الشاورما كما راكم تشوفوا. انا juste هنا كثرت طبقات على جال هذو les barquettes تاوعي ولا les ramequins plutôt، عندي شوية كبار، c'est pour ça زدت طبقات اخرى. هنايا درت شوية fromage râpé هكا من الفوق. هذه الوصفة غادي تعجب بزاف اللي يبغوا les gratins وكاع، غادي تعجبهم بزاف. زدت هنايا طبقات اخرى تاع البطاطا وتاع ال poulet، وفي الاخير نضيف la sauce béchamel اللي بقات لي كوجه اخير. نديرو la béchamel ونزيدو فوقها fromage râpé وال fromage تاع اللي دايرة هنايا ال chèvre. كملت هنايا les ramequins تاوعي بنفس الطريقة هكا طبقه فوق طبقه حتى اللي كملت quantité اللي عندي. هنايا راني موريت لكم غير ربعه، وهي je pense هذيك quantité كاع اللي درتها جاتني 5 ولا 6 تاع les barquettes plutôt تاع les ramequins. هذه هي. À la fin درت la béchamel باه تكراتيني bien في ال four. قلت لكم في الاخر درت la béchamel وزدت فوقها fromage râpé، وكاضافه اخيرة درت fromage chèvre. هي اللي قلت لكم بازو على الفروماج يكون نوعية شابه تعطيكم بنه ولا اروع في باستيشو. و bien sûr le temps اللي راكم تبريبارو في الباستيشو تاعكم هنايا تكونوا مسخنين ال four تاعكم. Bien sûr ال four كل واحد وال four تاعو كي داير، كاين اللي يشعل فوق، كاين اللي لتحت، كاين اللي يشعل au même temps. هنايا كل واحد وال four تاعو. L'essentiel ديروا في بالكم باللي كلش راه طايب، البطاطا طايبه والدجاج طايب، صافي غير غادي نقارعو غير هذا فرماج يذوب ولا béchamel، ça y est juste gratiner هذيك la surface ويذوب الفرماج. هذا ما كان، ما تشدلكمش الطياب. Ça y est، هنايا à la fin كيما راكم تشوفوا هذه هي المرحلة الاخيرة. درت la béchamel هكا من الفوق، وزدت هنايا رافقت معها fromage râpé وال fromage تاع chèvre، ثاني يعطينا بنه ولا اروع في الباستيشو تاعنا. ندخلهم هنايا في ال four يطيبوا وتشوفوا النتيجة النهائية. Voilà، راكم تشوفوا هنايا النتيجة النهائية جا ما شاء الله، والريحة ولا أروع. اللي يبغوا فروماج كيما هكا و les gratins غادي تعجبهم بزاف بزاف. الريحة تشهي ما شاء الله. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ما تنساوش تجربوها وتعطوني راي تاعكم. Bien sûr اللي مش موالفين يديروها يديروها ويعطوني راي تاعهم، وغادي تعجبهم bien sûr parce que راهي محبوبه الجماهير هذه pâte à choux. La plupart يبغوها، انا وحده منهم. وكما شفتوا هنايا انا كنت مكثره شوية في les ramequins تاوعي، حتى اللي خرجت لبرا la sauce béchamel و fromage، ولكن جات روعه ما شاء الله. وبالنسبة للمبتدئات هنايا في طريقه الطهي تاعها، اشعلوا عليها من الفوق ومن التحت وما تكثروا لهاش الطياب. صاي غير تشوفوها من الفوق هكا ولات bien gratinée bien dorée كيما راكم تشوفوا امامكم، طفوا عليها صاي. حتى لهنا نكونوا كملنا الوصفة تاعنا تاع اليوم اللي كانت هي عبارة عن اكله ايطالية pâte à choux. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم وفهمتوا la vidéo، malgré هدرت بزاف ولكن juste المبتدئات يفهموا طريقه الشرح ويفهموا الوصفة ويجربوها ان شاء الله. ما تنساوش فضلا وليس امرا بارطاجوا ولايكوا la vidéo واكتيفوا la notification باش يوصلكم اي جديد في القناة. ما تنساوش جربوها، اللي مش موالفين يديروها يجربوها ويحطوا لي commentaire يعطوني الراي تاعهم. والى وصفه اخرى ان شاء الله، ومع السلامة.